اشترينا لاين كروزر. إذا غيرناه وظلت نفس المشكلة معناته الأولترنات لازم يتغير. Crazy. What if we get lost in the woods? We struggle to survive. Okay. يا جماعة نقدر نشوف كل الشلة من تحت. No, that looks lame. No. I want it really close. شايفين هنا السيارة وهذا المنظر تبعنا. شوفوا وين بنوصل. ايزي. فيديو الليلة طلعتش ما صار. أخيرا بعد 7 أشهر من آخر مرة حملت الكاميرا و7 أشهر من الشغل ما برحم في أستراليا، نقدر نقول إنه رجعنا. وبعد 7 أشهر في كثير شغلات أحكيكم إياها، بس خلينا نبلش بأول سبب ليش اشتغلت هنا 7 أشهر. احنا آخر مرة عملنا رحلة أجرنا سيارة في أستراليا وكان نقدر نلف بس 3 أيام أو 4 أيام ونرجع السيارة بكل شيء جدا غالي، وبس احنا من الأساس كان عندنا حلم إنه نشتري سيارة ونلف فيها كل أستراليا. فبهذا السبب اللي خلاني أبعد عن اليوتيوب، أجي هين أشتغل ليل ونهار مشان نحقق هالحلم. اشترينا لاين كروزر. لأهل الخليج وأهل الأردن بعرف إنه بالنسبة لكم البرادو مش لاند كروزر، بس بالنسبة لنا إحنا أهل الداخل بنعشق البرادو. وما عندنا اللاند كروزر ال 200 وال 300 وال 70 سيريز، كلها هاي مش موجودة عندنا في فلسطين المحتلة، أغلبها عندنا برادو. فأغلب أهل فلسطين بيعرفوا اللاند كروزر وبيعشقوا اللاند كروزر بقصة البرادو. اشتغلنا كثير وتعبنا كثير مشان نحقق الحلم، مشان نبني هاي السيارة من الصفر، بكت ستوك على اخر السياره، وكل شيء راح تشوفوه على السياره احنا بنيناه في ايدينا واحنا رتبناه في ايدينا. فحلم رتبناه شوي شوي وشفناه بيكبر شوي شوي، وان شاء الله اليوم راح يبقى اول يوم راح نترك البيت ونطلع من جريفيث المنطقه اللي كنا نشتغل فيها، وان شاء الله نلف قد ما نقدر باستراليا اذا ربنا راد. وهذا السيت اب تبعنا كل شيء شايفينه، جوارير، خشب، ثلاجه، كل شيء مبني احنا رتبناه، حتى الكهرباء انا رتبتها. عملت هاي الفابريكيشن هين، عملت على الشباك ماونت، رتبت كل شيء كهرباء، مديت الكهرباء للامام للبطاريه الاماميه، كلياته اشتغلت في ايدي، والحمد لله بنقدر هسه نقول رحلتنا راح تبلش. دفع عن السياره اورجيكم اياها، كل شيء شايفينه احنا رتبنا باكت السياره ستوك، رتبنا عليها خيمه، رتبنا عليها سنوركل، ليفت كيت، ونش، نظام كهرباء شامل في الخلف، كل شيء بتتخيلوه موجود هنا. Ready? Yep. After 6 fucking months. This feels amazing. Here we go. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلنا على الله. Driving away. I know. Dark in the sea, painted on the sky, misty taste and moonshine, drops in my eye, country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Miami mama, take me home. Looks so old. Like we got like a time machine. This is a really cool town. What town is this even? احلى الشغلات على فكره بالرود تريبس باستراليا هذول القرى العشوائيه اللي تتكلبها، اللي بتبقى مبنيه من اخر 1800 ل 1900، فبلد تكون جدا قديمه، بتحس حالك في آلة زمنيه رجعت 100 سنه لورا. نفتح الخيمه، بننام الليله وبنجمل بكره ان شاء الله. وهيك صار بيتنا جاهز. أخذنا شوية وقت بما إنه أول مرة بنفتحه، بس نقدر نقول إنه هيك جاهز. وهسا نقدر نعملنا وجبة صغيرة نتعشى عليها. الموقف كالتالي: اشترينا الغاز واشترينا جرة الغاز، كل شي تمام، ربطناه هنا على بعض، جينا نشغل واكتشفنا انه ما اشتريناش لا كداحة ولا شحاطة. ف
شكلنا ناكل جبنة وزيتون. Do we need? I think so. Of course we need. Of course. You have a letter? بما انه الاثنين اشهر من بعض ما شاء الله عنا، ليلتنا صارت باجيت جبنة. No, it's not about that. After that, what did you say? No, we have to figure out. صباح الخير بعد ليلة صعبة ومثلجة. كثير غلطات انعملت بس طبعا تعلم من أول تجربة تخييم. بصراحة لا جبنا معنا كداحة ولا جبنا معنا حرام المناسب لدرجة الحرارة اللي موجودة هنا. كثير شغلات ناقصنا، بس أول ليلة تخييم فالواحد شوي شوي بتعلم، بس ما كانتش أبدا سهلة بصراحة النومة. وزي هيك صارت الخيمة جاهزة. حطيتنا على السوبر ماركت نعبي الثلاجة ونعبي كل اشي لانه تربينا من امبارح من الاشياء اللي ناقصنا. Is that expensive? $7. بعرفش هذا الاشي غالي، يعني $8 بالكيس البندورة. Per kilo? كيلو يا هاي من اكبر السلبيات في استراليا. الجروسريز، الايجار، الغاز، كل اشي كثير غالي. البلد بتجنن حلو تستاهل واحد يشوفها، بس مشكلتها الاسعار جدا غالية. فانه تيجي من اسيا، انا اخر سنتين ذكيت اسافر في اسيا، تيجي مرة واحدة لاستراليا راح تحس بفرق. نضطر كل شيء نجيبه على الكد في حدود، لانه فيش محل نحطه في الثلاجة. Wild Muhammad in his habitat. He stalks his prey. هسه لحظة الحقيقة نشوف إذا بنقدر نوسع كل شيء في الثلاجة أو زينة الموني. والله تفاجأنا كل شيء تقريبا مرتب يعني. هنا حطينا كل البقوليات المستخدمة في الثلاجة بهالمنطقة، الغاز، كل شيء، السبايسز، الصابونة. بصراحة وسع بأريحية، ما غلبناش أبدا. هذا الجرور اللي بنحط فيه كل الشغلات الزيادة، الضيات، الكهرباء، السينك، المغسلة، كل اشي زايد عندنا، والطناجر طبعا والصحون ورا محطوطة. بصراحة الاشي فاجأنا، السيارة معبي كل اشي معنا محطوط في قلب السيارة، بس ابدا مش بطريقة مهنفلة. وبالاخر الحمد لله كثير مبسوطين عملنا هذا النظام، انه الجوارير صح انه اخذنا كثير وقت وكثير شغل، بس بصراحة بيستاهل، لانه في لنا اصحاب اللي بيعملوا نفسنا بيعملوا ترحال بهالطريقة بس بدون هاي الجوارير بدون هالنظام، وبتشوف السيارة كلها معبي علب ومعبي صناديق والاشي ابدا مش مريح. كثير مبسوطين من عملنا هذا السيستم. هيا بنا ننطلق. السيارة عملت لي شجرة كريسماس على الداشبورد، ضوين كمان ضي اللي بعدنا مش عارف شو هن، على الأغلب إنه الألترنيتر، فبدنا نضطر نصلحها، نحاول نصلحها إحنا بنشوفها بزبط معنا. الله العليم انه الفيوز فكع، لانه مبين هنا انه مش في واحد مبين انه فاكع مقارنة في هاي، ففيوز الالترناتر مبين انه مقطوع، والبطارية مبينة انها بدها تشارج، فالالترناتر مش باكي يعبي البطارية طول امبارح. اذا غيرناه وظلت نفس المشكلة معناته الالترناتر لازم يتغير. الله العليم. والمشكلة في هالفيوز انه مش بالرفع رفعان، لازم تحل الفيوز بوكس كلياته، تكلبه، تحل البرغية من تحت بعدين تغيره، شوي مشكلة. Yeah, exactly. زي ما شايفين المنظر وراي، السيارة في الميكانيكي طلع الالترناتر للأسف مشي فيوز، فمضطرين نغيره، ندفع هسه أخر $500 ثاني يوم في الرحلة إلنا. بس للأسف البني آدم اللي بكت معه السيارة قبله حاطط الترناتر رخيص عليها، فأما حطيت البطاريات والونش وكل هالشغلات ما تحمل، استسلم بعد يوم واحد من اللود، فنضطر نغير الالترناتر، تكلفنا $600، نستنى لآخر يوم تاني يخلصوها، وإن شاء الله إنه تنحل بعديها ما يرجعش آخر مرة المشكلة. فبالوقت الحالي نرجع على البلد
نضلنا نلف فيها حتى نص ساعة تصير 5، هسه الساعة 12 الظهر. فأنا نمشي لنا 3 كيلو بما إنه الميكانيكي في آخر البلد، نمشي لنا 3 كيلو نرجع البلد، نقعد لنا في قهوة، نلف، نستكشف، تنشوف، يخلص السيارة. You look happy. Yeah. Feel so happy. You actually so burn in the shoulders by the way. طلعنا بمنطقة على الأقل عايشة، يعني البلو ماونتنز منطقة كثير عايشة، كثير مشهورة بنيو ساوث ويلز، فيها سياحة. صح إنه البلد فيش فيها فعاليات إذا معكش السيارة، بس لما تيجي على السنتر كلها مطاعم وكافيات وملان سواح، فهاي الشغلة إيجابية على الأقل إنه قطعنا هنا، مش بمحل في نص الصحراء ولا بنص منطقة مقطوعة اللي فيش حواليك إشي، عشان ما كناش الترنيتر وعشان ما عرفناش شو نعمل، فعلى الأقل انقطعنا في هالمنطقة اللي هي كثير سياحية. رجعوا لنا اياها الغالي زي ما توقعت. الترنيتر غيرنا، الالترنيتر غيرنا البيل تبع الالترنيتر وشلفنا كله على بعضه. How many it cost us? For 530 $530. ضربة ما كناش متوقعناها بصراحة، بس شو نعمل؟ البني ادم اللي بكت مع السيارة قبل مشتري الترنيتر من اي باي، فالترنيتر تصير رخيص وما تحمل الضغط للاسف. وهيك نقدر نقول انه رسميا رحلتنا في البلو ماونتنز بلشت. جينا على جراند كانيون تراك، هي من احلى المسارات اللي موجوده في البلو ماونتنز، فبنقدر نقول رسميا انه رحلتنا في البلو ماونتن هسه بلشت. لا وسبحان الله، زي الافلام، طلعت تشوف الوديان والجبال محوطه لوين ما بتمد عينك. It's crazy. It's huge. 6.5 كيلومتر، 3 ل 4 ساعات ترى مع الرجعة، ملان عبور مياه ونزلات حادة. وهي بنبلش. What do you say? You excited? Yeah, I'm hot. Yeah, it's very hot. بعرفش إذا مبين في الكاميرا، بس هسه إحنا بكينا على الجبل فوق، ننزل كل الطريق للوادي تحت، وبالرجعة نطلع هذول الدرجات. منول مع الحظ. What do you think how it's gonna be the climb? All those stairs that you just went down, and we're not even finished with all of the stairs. We're still going down. So what do you Don't reckon? even tell me, I'll turn back right now. Still, it's gonna be hard even now if you turn back. So imagine after 2 hours going down those stairs, doing the whole hike, you have to go back all the way up there. Dehydrated, tired, white. Yeah, you're really making this like sound super fun for me. Super exciting, eh? Yeah. طلع كل ما ننزل أكثر وأكثر في الفالي كثافة الشجر بتزيد والمناظر بتصير من كوكب آخر. حرفيا المسار زي إنك بفيلم، قاعد تمشي في وديان على جنب أنهر وكثافة الشجر حواليك رهيبة. شوف وراي زي إنك ماشي بفيلم The Hobbits أو Lord of the Rings، وهم تطلع حواليك كله أخضر. دي شبكة بني آدم متكررة، أضل أصور نفس الإشي، بس يا عمي صعب. شوفوا المناظر، واسمعوا الأصوات، إشي رهيب بصراحة. زي إنك تحس حالك فايت على الجنة مع الأصوات ومع الخضار. والله الإشي بيخلصش، يعني المناظر ما بتخلص في الكلب هذا الفالي. بعد غرب استراليا، وغرب استراليا معروف جمالها، واعتقد انه هذا احلى مسار مشيت لحد هسه في استراليا، مش طبيعي. Start getting serious, huh? How are you feeling? Huh? Nah, come on. I'm joking. You don't mean it. وهسه بلش الجد. يعني المحل ما صورت لكم بالاول، اول اشي عن الجروف من فوق. احنا هالارتفاع نزلناه وردينا طلعنا. مش كثير صعب، مع انه انتحاري، بس انه مسافة مليحة يعني. Don't do it. You're so red, huh? How do you feel? Tired. You look tired. You look like about to die. No, that looks lame. No, I want it really close. You have to learn. Looks so dumb.
about the trail. Shit at the beginning, great in the middle, shit at the end. No, it was actually pretty good at the beginning. قلنا السيارة وريفة تستاهل جراند كانيون هايك في نيو ساوث ويلز في البلو ماونتنز، لازم تنعمل. بس شوفوا المنظر. It's crazy. لمحنا طريق هناك وعرية نحاول نكتشف نوصلها في جوجل مابس، وإذا مسموح لنا نوصلها. الطريق اللي كنا معينين نروح عليها طلعت مسجلها إنه بيشتغلوا في الطريق كلها، بيعملوا ترميمات فما قدرنا نفوت. فعملنا لفة حوالين جبلنا نشوف إذا بنقدر نوصل الوديان اللي حوالين هذا الطريق من كلب الغابة. حسب رايكرس مطلع على الخرايط مفروض إنه نقدر نوصل الشلالات من هنا، من هاي الطريق اللي هي بتنزل جوا الغابة، ونتأمل ما نضيعش ونوصل الشلالات. Juliet's balcony lookout, and that's where we'll see like the multi-tiered waterfall. Okay. And what if we get lost in the jungle, the woods? We struggle to survive. Okay. Probably get eaten by wild emus or Yep. Okay, other let's vermin. go. فاحنا المفروض نلحق هاي المسار اللي هو مش مسار مش كثير ناس، كثير اغلب ناس تكمل صحيح، بس احنا نحاول نفوت من جوات الغابة، نحاول نوصل الشلالات اللي تحت. لو انه ضعنا على الاقل كسبانين انه شفنا المنظر هنا، المشي في قلب الغابة، وهاي المناظر اللي بتشوفوها وانتم تمشوا بنص الغابات، مسارات اللي هي عشوائية في البلو ماونتنز. هذا الحقيقة بعد 40 دقيقة مشي في الغابات، هل هذا هو المنظر اللي نوصل له ولا لا؟ بسم الله مبين واعد. هذا المنظر اللي فينا نوصل له عند الشلالات. واو بيوتيفول، سبحان الله. هلا محل المنظر. وهذول هن 3 سيسترز، الثلاث روس المشهورة في البلو ماونتنز، 3 هضبات تقدر تشوف كل الوادي من هنا. سبحان الله. مهمتنا الأولى أنجزت، إنه نشوف الشلال من هالمنطقة. هسا نروح هناك 3 سيسترز، نريك طريقة نطلع من هين نلف فوق حوالين الجرف كلياته نوصل هناك، لأنه حابين نقرب قد ما نقدر على 3 سيسترز، هذول الثلاث هضبات اللي طالعة، اللي هي واحدة من أشهر المناظر الموجودة في البلو ماونتنز. فده المهمة رقم 2 لليوم. بما إنه بطريقنا بدل ما نكمل فوق طوالي نحاول نمشي هالمسار نوصل على وسط الشلال، لأنه بعتقد إذا بنضل ماشيين في هالطريق راح يجي بالضبط على الصخرة الضخمة اللي بينتصر فيها الشلال. فقبل ما نكمل لفوق ونرجع لل3 سيسترز نحاول نوصل وسط الشلال إذا بنقدر، نتأمل إنه بنقدر. قلت لكم راح نقدر نوصل لوسط الشلال. هاي المحل ما بيتصل الشلال. واو لوك اب، هيك نقدر نشوف كل الشلال من تحت. واو شوفوا المنظر. سبحان الله الطيور كلها تيجي تشرب من هنا، طير وبغاء محلاه. هذول احنا عندنا في فلسطين محتلة بنشتريه وبنربيه كحيوان أليف، هنا في كل محل بتلاقيه. شو محل فروة راسه من فوق صفرة، بيجي بيشرب مي هنا وبيكمل على الواد. وعلى المحطة اللي بعديها في البلو ماونتنز بصراحة الشعور كثير رهيب، لأنه في البلو ماونتنز كل ما تمشي كيلو 2 كيلو حتى في السيارة وانت ماشي على جنب الجروف راح تلاقي منظر توقف عليه وراح يبقى رهيب أكثر من المنظر اللي قبله. كثير ناس تحكي عن البلو ماونتنز من أحلى تضاريس أستراليا، وأنا بشد على إيدهم. بصراحة المنطقة رهيبة. البلو ماونتنز في نيو ساوث ويلز جدا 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 بنصح فيها. 4 أيام و5 أيام بعطيهاش حكا، لأنه التقينا في ناس اللي هي عايشة هنا كبرت طول عمرها هنا 40 سنة، وبقولوا لنا لحديت اليوم في مسارات اللي بعدنا
مش ماشيينها. بس الموضوع الجدي، نرجع نتسلق كل الطريق اللي نزلناها، وعشان نبين بالفيديو بس الانحدار جدا قوي، يعني طلعة شايفين كل ارتفاع هذا الجرف، نطلع طلوع هسه. بما انه ما عندنا وقفة غداء زي ما يكونوا على الموجود. هسه خلينا اورجيكم الفرق بين المناطق السياحيه اللي بقول لك تعال عليها والمناطق اللي احنا بنروح عليها اللي بنمشي. صح انها متعبه وبدك تبعد وبدك تروح تضيع شوي، بس شوف الفرق بين المناطق اللي احنا هسه رحناها اللي تقريبا كنا حرفيا لحالنا والمناطق السياحيه اللي الكل بيجي عليها. وحرفيا ما كناش محل نصف فيه، اضطرينا يمكن 3 ساعات نلف حول المنطقه تنو يكون محل نصف فيه. هسه يعني نص مصيبه، هسه تقريبا فاضي. قبل 10 دقائق بقى تقريبا كلياته هذا معبى بشر. بصراحة المنظر بيستاهل، تقدر تفهم شوي ليش انه مشهور. منظر خرافي، وانك توصل له كثير سهل، توصل له في السيارة. وهاي هي 3 سيسترز، 3 صخور على جنب بعض. اكتشفنا بما ان الاستراليين بحبوش السواح كثير، وبتفهم ليه، لانه بيجوا الاوروبيين او السواح بشكل عام بيروحوا عليهن بدمروهن، بصير يرموا زباله، بيحترموش المنطقه، والرينجر بيسكروها بعد فتره. لكن انت تضطر تستعمل الساتلايت مابينج وتقعد تدور لحالك بالخريطه اطراف جبال على الخريطه وتحاول توصلين لحالك. فهذا الاشي اتضح انه صعب مش سهل. فهسه احنا رايحين على المناطق اللي احنا بنشك فيها جروف نقدر نوصلها. من هناك نفتح الخريطه ونصير نطلع حسب التضاريس وين المنطقه اللي نتوقع انه حلو التخييم فيها. هسه نبلش رحلتنا استكشافيه نيكا، المنطقه اللي نخيم فيها اللي بعيده عن السواح. كذا الطريق مبينه بس مبينه صعبه. نتامل انه هذا مؤشر خير، انه الطريق شوي صعبة، معناها انه السواح بيجوش كثير عليها. بقدرش اعلي صوتي لانه في ناس حوالينا مخيمين، بس خلينا اورجيكم المحل اللي كنا نخيم فيه. هين سيارتنا، مطبخنا، قعدتنا، خيمة، سيارة، وهذا المنظر تبعنا. ومن هنا وقف سيارتنا، بنمشي شوية في هالمسار الصغير الحلو، برجيكم وين بنوصل بعد ما نمشي شوي هنا. شوفوا وين بنوصل، نطلع على الحجر الصغير الحلو، شوفوا المنظر واسمعوا الأصوات. والسيارة تبعتنا هي هناك واقفة، الجرف هنا والسيارة هناك. قلت لكم كل ما تبعدوا عن المناطق السياحية وتستكشفوا شوية توصلوا لمناطق اللي بعمركم راح تنسوها. هسه بدنا نرجع مطبخنا، نحضر لنا وجبة وناكلها واحنا نطلع على المنظر. وفيديو الليلة برعاية الشيف ناصر. He's absolutely not a chef. It's cold. Show the setup. Show how cool the setup is. The kitchen, everything. Look at here. And like the valley just explore. Look at the chairs and the valley. And it keeps going and going. Cold. Easy. Bismillah.
Go. Where's the hummus? It's in the fridge. That's like the most important. Careful with my phone. What? It's fake. Okay. What do you expect? Told you. We're in Australia. Of course it's fake. Ooh, what's that? تصبحون على خير.